فقلت له: ما فعل الله بك؟ فقال: غفر لي. فقلت: فبم ذلك؟ فقال: كنت إذا كتبت اسم محمد صلى الله عليه وسلم في كتاب صليت عليه، فأعطاني ربي ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. وعن أنس أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون عنده أحب إليه من نفسه وماله وولده ووالده والناس أجمعين. وفي حديث عمر: أنت أحب إلي يا رسول الله من كل شيء إلا نفسي التي بين جنبي. فقال له عليه الصلاة والسلام: لا تكون مؤمنا حتى أكون أحب إليك من نفسك. فقال عمر: والذي أنزل عليك الكتاب لأنت أحب إلي من